ها الروتين اختي. شعرك كملتيه وزيدي تنحي له ثاني، ما نعرف اليوم راح تنحي له حواجبو كملتيهم، والحكمة ما فهمتهاش انا على ديري هكا. لازم تجيبوا لي الحكمة علاه تنحي، تقص شعرها وتنحي له من حاجبه وتخبي هذيك الشعرة تاع الحاجب فيها. ان اختي فيها يا اختي ندو من حكمه الشناوه كاش ما نربحو. إيه لما يعنات راهي تستف فيهم، ما نعرف لا تغسلهم ولا هذه واش الماشينه تاع الغسيل ولا الماشينه تاع التسقام. قلت لك قلت لك قلت لك قلت لك قلت لك تغسلها مقل بلا ما بلا والو. OK bravo، هذه مليحة، هذه تولمني في كوزينتي، ما نضلش غير نمسح، عييت نغسل غير هذيك التشليليقه وخلاص لها الحكاية. يا بنتي عندك هذيك كاع النظافة وهذاك النقا وعندك الدود في دارك. انا خطرات كي تكوني تكذبي تقلقيني. روحي برك يا madame. OK هذا واش حقا، قسما بالله غير حسبتو radio poste تاع بكري. ما تضحكوش عليا. ايه مزينتو كي شباب ولا دايرين هذاك l'écran. ايه شتي هايل يا درا. هذا التاج هذا واش راح تعلق؟ هذه تاع التليفون ولا واش؟ ولا لا تاع السيشوار. ايه شتي مزينتو. إيه وتعلقي ثم الاخر ال bracelet اللي حبيتي. ايه ال air fryer صح، واش راح طيبي البيضة ديريها في ال air fryer. هشتي هشتي مدام.